الوغ لاحظوا معايا هنا إلا بغيت هاد لي دو ديود، الديود الأولى غتعطيني شتيها عطات الصونيت. إلا عطات الصونيت يعني راها مضروبة، شتيها يعني نورمالمون الديود كتعطي في ان سول سونس، هادي كتعطي في دو سونس. شوفو هادي عطات فالور، ولا قلبت عاوتاني كتعطي فالور يعني مضروبة. بالنسبة لا ديود اجونكسيون قلنا بالنسبة لا ديود اجونكسيون كتعطي فالور دو ان سول سونس. الوغ هنا داكشي علاش كنت كندير لقيت الفيزيبل مضروب. الا كان الفيزيبل مضروب كيقول لي بان عندك عندنا ان بروبليم. شنو هو؟ سوا الفي دي ار، سوا لي ديود، سوا ترانزستور. ولا ما كانش ترانزستور كيكون لي سي ار، يعني داك لي سي ار هو اللي مضروب. دابا غنوريكم تيست افروا ديال هاد لي كومبوزو كيفاش نتيستيهم افروا. الوغ هنا كناخدو لاليمونطاسيون ديالنا. اول حاجه ملي كنركب البريز ملي كنركب البريز في لاليمونطاسيون خصني بالفاز النوتر ما خصو يعطيني حتى حاجه. بالفاز النوتر ما خصو يعطيني حتى حاجه. الا عطاني شي حاجه راه يعني راه عندي بروبليم. الوغ هنا بين البريز الفاز النوتر لاحظ معايا افروا قبل ما ندير الضوء، قبل ما نركب الضوء في البريز خصني نفيريفيو بحال هكا. الا ما عطانيش هكا وما عطانيش هكا اش كيعني؟ بان عندي الفي دي ار مزيانه ولي ديود مزيانين صافي. من بعد كنجي للكوندو الكبيره كنعبر فيها حتى هي افرو. هادشي بلا ضوء. اشنو هي افرو؟ يعني ما كنديرش الضوء. قبل ما ندير الضوء كندير هاد لي تيست. كنجي للكوندونساتور خصو يعطيني فالور في ان سول سونس، يعطيني جهه والجهه الاخرى ما تعطينيش. نورمالمون الكوندونساتور الكبيره التيست ديالها ما خصها تعطيني اوكين فالور دون لي دو سونس، ما خصهاش تعطيني في لي دو سونس. لا نورمالمون الكوندونساتور كيعطي شارج ديشارج. ولكن ملي كتكون راكبه كيأثروا عليها لي ديود ديك فالور في ان سول سونس راه ديال لي ديود، فالور دون ان سول سونس ديال لي ديود فهمنا. الوغ هذا بالنسبه للفيريفيكاسيون فروا اللي خصنا نديرو في اي اليمونطاسيون. قبل ما نديرو الضوء قلنا خصنا نفيريفيو البريز. ما خصوش يعطيني في لي دو سونس. خصني تاني حاجه نفيريفي الكوندونساتور كبيره تعطيني فالور دو ان سول سونس. الا عطاتني فالور دو ان سول سونس كتقول لي بان هاد الترانزستور ولا لي سي ار راه مزيان. الا كان عندي هنا سوا راك في الرادياتور سوا ترانزستور راه مزيان، سوا اس تي ار راه مزيان.